السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة مطبخ ام نضال. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة اولا مجموعة ديال الوصفات اللي غادي نشوفوا بلاطو مشكل من شوكولا اللي غادي نحضروه بمذاقات مختلفة، يعني بحشوات مختلفة، واللي ممكن انكم تحضروه وتقدموه كهدية، يعني هكذا توضعوه في علب وتقدموه كهدية او كهدايا، فكيجي رائع جدا، كيجي لذيذ. وطبعا يعني شي حاجه كتوجدوها كالمحترفين او لا لي غراند شيف. فنتمنى انكم تتبعوا الفيديو حتى الاخير وتشوفوا يعني كاع المراحل. واللي غيكون جميل جدا هو انه غادي من بعد غادي ننزل لكم بلاطو اخر اللي من هاد الشوكولا غادي نحضروا دي بريستيج، دي غاتو بريستيج اللي يعني غنزيدوا اضافات اللي كيعطيوهم واحد الحله جديده. فخليكم معايا ونشوفوا المقادير، طريقه تحضير وفرجه ممتعه. اذا على بركه الله، فهادو هما ليمون اللي غادي نخدم بهم. وكنت ديجا يعني الناس اللي متابعيني في انستغرام، الا ما كنتوش كتبعوني تبعوني في انستغرام، راه كنشارك دي ستوري يوميا. فكنت شاركت معكم هاد ليمون وكنت درت لكم مباشر في انستغرام، شفتوا يعني الاثمنه باش خديتهم وفين خديتهم. فدي مول اللي رائعين جدا. انا غنبدا بهذا الشكل الاول اللي كيتسمى شوكو كراون. كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالو، وانا من الصوره شفت القرفه قلت علاش لا غادي نستعمل حتى انا القرفه. اذا على بركه الله، فلهذا الشكل غادي نحتاج بالنسبه للونغوباج او لوموله ديال اللي غادي يكون يعني الشوكولا كيفاش غيكون. فغنحتاج 100 غرام ديال الشوكولا اسود نوع جيد مع 1 غرام ديال الزبده ديال الكاكاو. غنحتاج تقريبا واحد 70 80 غرام ديال اللوز اللي كنحمرو بالقشره ديالو، كنطحنو كنهرمشو، واحد 2 عويدات ديال القرفه. كنحتاج ايضا 50 غرام ديال الكريمه السائله و100 غرام ديال الشوكولا بالحليب. نوضع الكريمه على النار حتى كتسخن مزيان، يعني كتغلى، وكنوضع معها العويدات ديال القرفه باش هكذا كيطلقوا اللوغو ديالهم. ممكن ديروا القرفه بودره، ولكن من الافضل انا كنفضل هكا عويدات الا كانوا عندكم. من بعد ما كتغلي لينا الكريمه مباشره كنجيبها كنكب فيها الشوكولا بالحليب، وكنخلي شويه على جنب باش كيذوب، وفي نفس الوقت كنخلي دوك العويدات ديال القرفه باش كيزيدوا يطلقوا اللوغو ديالهم. في نفس الوقت راني واضعه الشوكولا الاسود كيذوب في حمام مائي باش ندير له طومبيراج. بالنسبه للطومبيراج غادي نخلي لكم الرابط ديالو لان ديجا شاركته معكم بلا ما نعاود نشرح لكم هنا، غادي ياخذ لينا الوقت في الفيديو بزاف، يعني غيجي الفيديو طويل. هنا كما كتشوفوا كناخذ الكاسرونه بعد ما الشوكولا بالحليب داب، كنخلطو مزيان وكنضيف اللوز. كما قلت لكم اللوز اللي حمرته بالقشره ديالو في الفرن و طحنته او هرمشته، يعني كنخليه هكذاك شويه غليظ. صافي كنخلطو مع هاد الشوكولا، يعني حضرنا كاناش اللي ضفنا ليه اللوز، كاناش بمذاق القرفه، وصافي كنخليه على جنب. الوقت اللي كنتسنى يعني الشوكولا يطومبيرا، يعني تنزل الحراره ديالو، فانا هنا غادي نخدم واحد المول اخر. هنا كما كتشوفوا الزليفه واضعه الزبده ديال الكاكاو اللي لونتها بالبودره النحاسيه، وخديت ليربروش. غادي ندير لكم حتى حلقه على هاد ليربروش والبيستولي اللي كنخدم بهم بزاف، جاوني طلبات لا هنا في يوتيوب ولا في انستغرام، غادي نشاركهم معكم ونقول لكم الاثمنه باش خديتهم وطريقه باش كنخدموا بهم. فبالنسبه لهاد اللومو اللي كتشوفوا، يعني هذا شكل ثاني، ماشي هذا هو الشكل اللي غنديروا فيه القرفه، هذا شكل ثاني. كنبدا نرش هكا بليربروش، يعني بشكل عشوائي. هنا الا ما توفرتوش على ليربروش يعني بانسو، وكنبدا نصبغ، ولكن راه ما تيعطيناش ليفي بحال ليربروش. يعني انا عطيتكم يعني هكذا الا بغيتو تستعملوا الا ما كانش عندكم ليربروش. صافي من بعد ما كنرشو كنخلي المول على جنب، لانه الشوكولا الاسود اللي حضرت يعني اللي غادي نديرو هو لونغوباج ديال هاد الحشوات. فغادي نحضروا في هاد لي دو مول، يعني المول اللي شفنا شوكو كراون، وهاد المول اللي الاسم ديالو طارتوفينو واللي كيجي على شكل دائره. هذا الشوكولا فانا وضعه فيه الترمومتر هكذا، كنتسنى الحراره ديالو تنزل. انا نعطيكم بعجاله الطريقه ديال الطومبيراج. كناخذوا الشوكولا 100 غرام كما قلت لكم مع 1 غرام ديال الزبده ديال الكاكاو. كناخذ داك الشوكولا 100 غرام تنديرو في بول، كنسخنو في حمام مائي اولا في ميكرو اوند كنديرو واحد 20 ثانيه وكنخرجوه تنحركوه، كنعاودو ندخلو 20 ثانيه وكنخرجوه حتى كيذوب. كنا درناه في يعني في حمام مائي، ما تكونش النار مجهده، وغير كنشوفوه بدا كيذوب كنحيدوه وكنبداو نحركوه، لانه وحنا كنحركوه كنعبروا بالترمومتر.
فما خصوش يديباسي لنا 45 درجه، يعني اون فوا بين 40 45 درجه راه كيذوب تماما. الا فات 45 درجه هنا مكي هادشي هاد الطومبيراج كنديروه باش الشوكولا ديالنا تجي فيه لا بريونس وفي نفس الوقت ما يذوبش، يعني ماشي منين نستعملوا اولا نشكلوا الاشكال اللي بغينا نخليوهم شويه ويذوب. بعد فاحنا دابا وصلنا 40 درجه، داب لينا الشوكولا كامل. كنخليه على جنب، كنخلي فيه الترمومتر مره كنحركو باش كنشوف فين وصلت الحراره ديالو. اون فوا كيوصل 34 درجه، هذا بالنسبه للشوكولا الاسود. اون فوا كيوصل 34 درجه فكنضيف ليه داك 1 غرام ديال زبده الكاكاو وكنحرك مزيان حتى كتذوب فيه. ملي كنضيفها وكنحركها كتذوب كنخليه ثاني كينزل ل 31 درجه. اون فوا يوصل ليه 31 درجه ديك الساعه كنستعملو. هذا بالنسبه للشوكولا الاسود. الطومبيرا ديال الشوكولا بالحليب والابيض عندهم يعني دي طومبيراتور مختلفين. دونك هنا كنبدا نعمر كما كتشوفوا، كناخذ سيليكون شوكو كراون كنبدا نعمرو بهذه الطريقه. سواء كندير الشوكولا ديالي في بوش وكنعمر، سواء هكذا بمعلقه كنبدا نعمر. كاينه طريقه اخرى ديال بانسو، يعني كنبقاو ندوزو البانسو في الشوكولا وكنبداو نلونو اولا كنبداو بحال كنصبغوا يعني هذا السيليكون. هاد الطريقه شويه يعني ما ماشي بروفيسيونيل وفي نفس الوقت كتاخذ الوقت، لانه كديروا الكوش الاولى وكتخليوه شويه باش كيجمد وتتعاودوا ديروا الكوش الثاني باش كتاكدوا ان الشوكولا ديالكم يعني يعمر لكم الجوانب كلها ديال السيليكون. فانا عمرت المول الاول وكنعمر هنا المول الثاني اللي قلت لكم على شكل دائره 3 دي. فكتشوفوا انها هكذا طالعه. ملي غادي نحيدوها من السيليكون غادي تبان لكم يعني بحال دائره كامله، يعني كتجي شكل 3 دي. كنبدا حتى هو نفس الشيء كنعمر السيليكون والاخر راني واعده على جنب. ما نعطلوش شويه، غادي نقلبوه باش نزولوا الزوائد ديال الشوكولا قبل ما يجمد. صافي هنا كنبدا نقلب في ليمول وانا هكذا كنحركهم باش كينزل لي داك الفائض ديال الشوكولا كامل. صافي كنبقى مستمره على هذا الشكل حتى كنخوي الفائض ديال الشوكولا كامل، سواء لهذا المول اولا المول الثاني. وصافي هنا كنخلي لي مول ديالي باش كيجمد فيهم الشوكولا باش من بعد غادي نعمرهم بالحشوات. وهنا كناخذ هاد لومول شوكو كراون وكنبدا نعمرو بالحشوه اللي حضرنا باللوز والقرفه ولا كاناش ديال الشوكولا بالحليب. فهنا كتاخذوا معلقه كتعمروا بها، ولكن افضل وكتبقى يعني كنعطيكم هكا طريقه احترافيه انكم تعمروا الحشوه ديالكم في بوش. كتجي سهله يعني كتساعدكم. يعني هكذا خذوا دي بوش جوطات. صافي هنا كنبدا نعمر في هاد لي كوك ديال الشوكولا. فهنايا بالنسبه ملي كتعمروا حاولوا انكم ما توصلوش يعني تخليو الحشوه خارجه بزاف، لانه باقي غنغطيو بالشوكولا. وصافي هنا كنبدا نغطي بالشوكولا وكنحاول انني ندوز واحد السباتيل باش كيجيني يعني مقاد من التحت وكندخلو الثلاجه باش كيجمد. غادي ندوزو للشكل الثاني اللي دائري. فغادي نحضروا الحشوه. فهنا خديت 40 غرام ديال الكريمه سائله اللي غليتها. بعد ما غلات كنضيف لها معلقه صغيره ديال لاباط يوزو. فهاد لاباط يوزو كتعطي واحد المذاق رائع. ممكن تستعملوها اولا تعوضوها بالنكهه ديال الحامض اولا اي نكهه بغيتو، كتبقى اختياريه. وكنضيف 80 غرام ديال الشوكولا اسود، دائما نوع جيد باش كتعطيو مذاق لهاد الشوكولا وكتعطيو ايضا قيمه، لانه المذاق ديالو كيجي رائع جدا. فكنخليه كيذوب هاد الشوكولا في هاد لاكريم وكنحرك، وهكذا كنحصل على غناش الشوكولا اسود بمذاق اليوزو. اضافه بما انه استعملت اليوزو اولا الحامض، فخديت هاد القشره الحامض اللي معسله يعني كتباع بحال هكا. وكنقطعها، نزيد نقطعها لقطع صغيره جدا. غنضيف لها ايضا حتى القشره ديال البرتقال اولا الليمون. غادي نقطعوهم مزيان يعني قطع صغيره جدا وغادي نضيفهم على لا غناش اللي حضرنا. الطريقه فكنعمر الحشوه ديالي في بوش وكنعمر بها هاد لي كوك اللي حضرت ديال الشوكولا. دائما ما كنعمرش يعني حتى الاخير باش كنلقى باش نغطي بالشوكولا، يعني كنلقى البلاصه فين غنغطي بالشوكولا كنبقى مستمره حتى كنعمرو كامل ثم كنغطي بالشوكولا. وهذه فكره الا بغيتو تحصلوا على يعني داك القاعده كتجي ملسه، فكديروا ورق الطهي فوق منها وكدوزوا سباتول وكتخليوها يعني ما كتحيدوش ورق الطهي حتى كيجمد تماما، يعني كتدخلوه بورق الطهي للثلاجه. لهاد جوج ديال الاشكال اللي هو شوكو فلام وشوكو جيم.
اللي غادي يكونوا بالشوكولا ديال الحليب، يعني لونغوفاج ديال الحشوه غتكون بالشوكولا ديال الحليب. وهذا هو الشكل ديال لي مول. فكاين شوكو جيم كما قلت لكم والاخر شوكو فلام. فانا هنا ديجا حضرت يعني ذوبت الشوكولا بالحليب. طبعا بالنسبه للطريقه ديال الطومبيراج غادي نخلي لكم الرابط ديالها وغادي نقولها لكم هنا بعجاله. فهنا وصل ل 34 درجه وضفت له زبده ديال الكاكاو. دونك مثلا استعملنا 100 غرام ديال الشوكولا بالحليب، غادي نحتاجو من زبده الكاكاو غرام واحد. كندوبوا الشوكولا بالحليب في حمام مائي اولا في ميكرو اوند، وما كنفوتوش 45 درجه. فانا دائما كنوصل ل 40 درجه. صافي كنخليو الشوكولا ديالنا يعني كنكونوا خلطناه داب كامل وكنخليوه على جنب حتى تنزل الحراره ديالو كيوصل 34 درجه. اون فوا كيوصل 34 درجه فانا كنستعملو الترمومتر، كنضيفو الزبده ديال الكاكاو وكنخلطو مزيان حتى كتذوب. وصافي كنخلي الحراره ديالو حتى كتنزل 120 درجه وكيولي جاهز للاستعمال. الوقت اللي انا مخليه كيبرد فخديت 35 غرام ديال الكريمه سائله اللي سخنتها اولا غليتها. من بعد كنضيف ليها الشوكولا. فخديت هنا الشوكولا السود اللي كنضيفو على هاد الكريمه وكنخليه فيها كيذوب، ثم كنحركو حتى كيذوب تماما. وكنضيف ليه واحد المعلقه كبيره ديال البراليني. بالنسبه للبراليني كتستعملوا جاهز كيتباع اولا حضروه في البيت، غادي نخلي لكم الرابط ايضا في صندوق الوصف. وكنخليه على جنب كيبرد. هاد وقت الشوكولا اللي خليته كيبرد وجد فكنعمر السيليكون هكذا. وضعت الشوكولا في بوش وكنعمر السيليكون، كنخليه شويه وكنقلبهم باش كنخوي الزائد ديال هاد الشوكولا. هنا بعد ما برد ليا خليط ديال الشوكولا مع البراليني فكنضيف عليه لافيوتين. ناخذ شويه ديال لافيوتين وكنضيفو. كنحاول انني نكسرو بيديا شويه باش ما يبقاوش القطع ديالو كبيره وكنخلطو مزيان. هنا وضعته في بوش وكنعمرو في هذا المول ديال شوكو جيم. نخليه على جنب وغادي ناخذ المول الثاني وهذا فغادي نعمرو بكراميل. فانا عندي هذا الكراميل اللي كتباع واجده، ممكن تعمروه يعني بكراميل الحليب المركز المحلى، كيف ما ممكن انكم تحضروا كراميل في الدار. نخلي لكم رابط ديال. وهنا خديت الكاجو، عندي الكاجو اللي حمرته شويه، ممكن تستعملوا بلاصتو اللوز حتى هو محمر اولا النوازيت البندق حتى هو اللي محمر. كيبقى لكم الاختيار، انا هو اللي متوفر عندي وغادي نستعملو. فمن بعد ما غادي نعمر بالكراميل فغادي نغطس هكا نص حبه ديال الكاجو، ثم كنرجع كنغطي المول شوكو جيم ونفس الشيء كنغطي المول شوكو فلام بالشوكولا وكندخلهم. هنا وصلنا للشكل الاخر اللي شكل نجيمات. كما شفتوا هنا انا رشيته يعني النص رشيته بزبده ديال الكاكاو اللي خلطها مع ملون احمر درتها في البروش ورشيت. ممكن تستعملوا بانسو يعني بانسو وتلونوا المول ديالكم. وكنخليه على جنب. نسخن 35 غرام ديال الكريمه السائله اللي كنضيف عليها تقريبا واحد 65 حتى 70 غرام ديال الشوكولا ابيض، طبعا نوع جيد، وكنخلط مزيان حتى كيذوب. وغادي نضيف هنا النكهه ديال الفواكه الحمراء. ممكن تنكهوا باي حاجه بغيتو، ممكن مثلا تنكهوا بالقهوه يعني قهوه سريعه الذوبان اولا نكهه ديال القهوه، اي نكهه بغيتو ممكن تضيفوها. وهنا عندي واحد الخليط اولا واحد لوكولي ديال الفرامبواز مع الميرتي اللي انا حضرته اولا محضره لواحد الوصفه، وغادي ناخذ منه واحد جوج ديال المعالق وغادي نضيفو كما كتشوفوا. هذا هو لوكولي، ناخذ منه واحد جوج معالق، طبعا معلقه هكا معلقات صغار. وبالنسبه لهاد يعني هاد الشوكولا فاللي فيه مثلا هاد الخليط ديال هاد لوكولي ما كيبغيش يبقى مده طويله، ما يفوتش اسبوع. انا ما مستعملش دي برودوي شيميك باش يحافظوا لينا على هاد الاضافات. وكنحصلوا على هاد الخليط، كنعمر الخليط ديالي في بوش وكنحتفظ به على جنب. وهنا خديت بوش اخر اللي كنوضع فيه الشوكولا الابيض لان درت لها ديجا طومبيراج. فكما قلت لكم
الوصفه غادي نخليها لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف، وغادي نقولها لكم بعجاله. فكنسخنوا دائما الشوكولا يعني بحال الشوكولا الاسود والشوكولا بالحليب، ما يفوتش لينا 45 درجه، يعني بين 40 45 درجه كيكون داب تماما. هنا كنخدموا دائما الترمومتر. اون فوا كيوصل 34 درجه كنضيف ليه يعني كل 100 غرام كنضيف لها غرام واحد ديال الزبده ديال الكاكاو، وكنخليها. هنا كنستعملوا زبده الكاكاو ميكريو، كتكون على شكل بودره، وايضا هي كتكون ديجا يعني مطومبيريا، يعني صافي اون فوا كيوصل لينا 28 27 28 درجه كيولي جاهز للاستعمال. فهنا كنعمرو كما كتشوفوا، كنعمرو في المول. انا هنا المول غادي يخرجوا لي واحدين بويض والاخرين غيخرجوا باللون الاحمر. كما كتشوفوا راه ماشي كله رشيته بلا ربروش. اللي ممكن يعني تستعملوا غير بانسو هنايا، فكديروا الزبده ديال الكاكاو كتذوبوها مع ملون احمر وكدوزوا البانسو على المول ديالكم. غادي نعمر المول كامل، غادي نخليه شويه ومن بعد غادي نقلبوه باش نزول الزوائد، ثم غادي نحتفظ به على جنب حتى يجمد. وكنبدا كنعمرو بالحشوه اللي حضرنا. دائما ما كنعمروش يعني حتى الاخير باش كنخليو فين غنغطيو وصافي كنغطي بالشوكولا وكندخلو للثلاجه حتى كيجمد تماما. ايضا غادي نحضر هنا في هاد المول شوكولا اللي غادي نعمرو بالحشوه اللي استعملنا فيها لا فيوتين والبراليني، نفس الحشوه. هاد الشوكولا اولا هاد المول كيعجبني لانه من بعد كنغلفهم، غادي تشوفوا في الفيديو. فكيجيو يعني حلوين انكم تغلفوهم، فكيعجبني هاد المول. بالنسبه لا ريفيرونس ديالو نحاول انني نصورها لكم، فهو سيليكومارت اس اف، لا ريفيرونس هي اس اف 181. فكيجي رائع جدا، خصوصا اذا كنتو غادي تغلفوه بالورق من بعد، فغادي تشوفوا كيفاش كيجي الشكل ديالو. وغادي نحضر دابا لي مونديون. فديجا شاركت معكم الطريقه يعني سهله. كنحتاج اي نوع ديال الفواكه جافه عندي، وكنحتاج الشوكولا. فهنا استعملت هذا الشوكولا غوبي اللي كنت ديجا شاركت معكم، كيتباع بحال هكا. هو نوع اضافي يعني بحال الشوكولا بالحليب، الشوكولا الابيض، الشوكولا الاسود. كاين هذا النوع اللي هو الشوكولا غوبي، فدرت له طومبيراج بحال الشوكولا الابيض. هنا ممكن تستعملوا اي نوع ديال الشوكولا، فقط انا هنا باش نغير شويه اللون ديال الشوكولا العادي استعملت هذا. وهنا كنعمرو في هذا السيليكون حتى هو ديال ليمونديون، يعني خاص هكا بليمونديون. وكنبدا نزين بالفواكه الجافه اللي عندي. فكنستعمل اللوز، بيستاش، كاجو، نوازيت. ممكن نستعملوا الفواكه الجافه الاخرى يعني بحال البرقوق مقطع، المشماش. ممكن نستعملوا ايضا الشريحه. فيعني اي حتى الفواكه الجافه مثلا الموز مجفف او لي فرامبواز او الفراوله. المهم الاشياء كلها اللي عندكم ممكن تزينوا بها، فقط هكذا كتخلفوا يعني كديروا الوان مختلفه باش كيجي الشكل ديال لي مونديون ديالكم جميل. هنا ايضا غندير حتى قطع ديال البرتقال ماسل والحامض ماسل، ونفس الشيء كنخليهم حتى كيجمدوا. صافي هنا الشوكولا ديالي كله جمد، فغادي نبدا الديمولاج ديالو. فبالنسبه للديمولاج ديالو فسهل جدا لانه سيليكون، يعني بسرعه كينزلوا اولا كيتحيدوا. يعني فقط كنحاولوا اننا في الاول نجبدوه. ملي كتجبدوا السيليكون كتسمعوا واحد الصوت طق بحال كتفرق السيليكون على الشوكولا. صافي وكتحاولوا انكم تخرجوها، فراه بسهوله تتخرج. وكنحصلوا على الشوكولا ديالنا بهذا الشكل، كيجي رائع جدا. هنا كتكون حداكم واحد البانسو باش كتزولوا داك هكذا الشوكولا اللي كيكون هكذا شويه مفرتت في اللومول، كيكون لاصق في الجوانب ديال اللومول هكذا، باش كتنقيو القطعه ديال الشوكولا ديالكم. كما كتشوفوا كتجي لامعه، كتجي رائعه جدا. ونفس الشيء غادي نبقى مستمره تنديموا لي الشوكولا كامل. فهادو كما شفتوا النجيمات، فماشي هذا اللون الاحمر اللي كنت باغا، كنت بغيت اللون احمر يعني يكون مغلق اكثر. فغادي نعاود نكولوريهم دائما بلا ربروش. يعني هنا الا كان عندكم لي ربروش راه ممكن حتى يعني حتى ديموليوهم وتلونوهم كيف ما بغيتوا. غادي تشوفوا معايا من بعد كيفاش غنحصلوا عليهم، يعني غيجي لون احمر افضل من هذا لانه بغيت انا اللون الاحمر. دونك غنبقى مستمره في الديمولاج ديال هاد الشوكولا كامل الشكل الدائري اللي كنا حضرنا. انا ايضا حضرت قطعه ديال الشوكولا في هذا اللومول الخاص بالشوكولا. كما كتشوفوا هو بحال جايه فيه واحد السميطه في الوسط، فانا حاولت نلون غير جنب واحد يعني بلا ربروش اللي درت فيه البودره النحاسيه مع زبده ديال الكاكاو، وكنحصل عليه على هذا الشكل. وبالنسبه للحشوه فوضعت فيه الحشوه ديال الكراميل،
وهذا اللي حضرناه بشكل مستطيل اللي درنا فيه الحشوه ديال البراليني مع لا فيوتين والشوكولا. فهو اللي كنغلفو، فصراحه كيجي رائع في التغلاف لانه كيجي هكا صغيور متيول بشكل مستطيل. ملي كنغلفوه كتجي التغليفه ديالو زوينه. فهنا كناخذ الورق ديال تغليف الشوكولا، فكيتباع على هذا الشكل. انا كنقسمو على جوج لانه القطع صغيره. بالنسبه للورق فراه انا كنت خديته العام اللي فات من عند فاروق، راه ديجا شاركت معكم العام اللي فات في بلاطو نفس يعني هكذا غلفت فيه الشوكولا. كما قلت لكم متوفر عند فاروق، وايضا راه متوفر بالنسبه للبنات اللي ماشي في المغرب، راه متوفر في المواقع. وبالنسبه للطريقه ديال التغلاف فكما كتشوفوا يعني كنلف الشوكولا في الاول ومن بعد كنجمع الجوانب. صراحه طريقه سهله، وانا ديجا شاركتها معكم في واحد الفيديو غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. الا ما فهمتوش هنا مزيان رجعوا للفيديو، انه صراحه طريقه سهله. وهنا الورق راه كتقدروا ديروا على جهات بجوج، يعني عندنا جهه ارجونتي وجهه بدوري، وهكذا كتحصلوا على قطعه ديال الشوكولا اللي رائعه ومتوله. كاضافه لهاد الشوكو كراون فانا خديت هكا العقيق، ماشي عقيق مي الكريسبي ديال هكذا اللي كيكون بالبيض والمارون والاسود اللي ملون، يعني هكذا كيتباع كتشريوه ملون. انا خديته من عند فاروق. ممكن تاخذوا غير الكريسبي يعني عادي وتضيفوا ليه نتوما البودره النحاسيه وتخلطوا مزيان، كتحصلوا عليه بحال هذا الشكل وكتعمروا ديك الحفره. وهادو ايضا القطع ديال الشوكولا اللي علاش كنجيمات بعد ما عاودت لونتهم بالزبده ديال الكاكاو وملون احمر باش نحصل على اللون احمر اكثر. وهكذا كنكونوا كملنا تحضير الشوكولا ديالنا، وغادي نخليكم مع الصور تشوفوا الشكل النهائي ديالو. اذا هذا الشكل النهائي ديال الشوكولا ديالنا كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل، كيجي رائع جدا. فكما كتشوفوا بلاطو من اروع ما يكون. كما قلت لكم ممكن تحضروه هكذا وتعطيوه كهديه، فكيجي رائع جدا، شي حاجه اللي جميله جدا، خصوصا انكم كتكونوا محضرينه بيديكم. فكما شفتوا بطريقه سهله وبحشوات مختلفه رائعه ولذيذه. ممكن تحضروا بلاطو كيحمر الوجه. ايضا فممكن تستعملوه كبريستيج، وهي الفكره اللي غادي نعطيكم ان شاء الله في فيديو مقبل كيفاش تضيفوا ليه اضافات باش يولي بريستيج هكا تحضروه في المناسبات ديالكم في العراضات ديالكم اللي كيجي رائع رائع جدا. نتمنى هاد الافكار تعجبكم وتجربوها. ويعجبكم الفيديو ما تنساوش تخليوا لي لايك، تعليق، اشتراك في القناه. وايضا المزيد من الوصفات زوروا الموقع اللي هو www.cuisineominda.ma. وما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيواس اوميندا سواء بالعربيه ولا بالفرنسيه. مرحبا بكم دائما بالصحه والراحه.